عقب ما تدفع فاتورة كبيرة مثل هذه لازم تسحب نفس طويل. بس أنا قررت وصرت فيها وخذت قرار إني آخذ الكانون الإيوس آر 5 الجديدة، بغض النظر عن كل اللي شفته من ريفيو في الإنترنت على أساس الحرارة والسبب. خلكم وياي وشوفوا شو السبب اللي يخليني آخذ اليوم هذه الكاميرا بالذات. طبعا هذا هو بوكس الكاميرا مثل ما انتم شايفين. بسوي انبوكسنج على السريع لاني انا من نوع الناس اللي ما احب اسوي انبوكسنج وايد لكم، لان الموضوع ما يهم. طبعا الاشياء الضروريه اللي جايه مع الكاميرا، الشارجر نفس الشارجر المعروف للكانون، طبعا البطاريه، وهذه طبعا لازم اتكلم عن البطاريه. طبعا كل الشاحن وكرت الضمان موجود مع الكاميرا طبعا مثل ما انتم شايفين. طبعا اذا تطلبها اونلاين، انا طلبتها من كانون اونلاين، فيجي معاها ضمان سنتين. طبعا الكاميرا موجوده هني. طبعا الكاميرا هذه بخليها على جنب وبتكلم عليها الحين. طبعا في شيء موجود ثاني، لا طبعا السترايب او الحامل للكاميرا انا ما احب استخدمه، فاشيل البوكس على السريع. طبعا ببتدي بالبطاريه. طبعا هذه البطاريه القديمه ال LP6 القديمه الان مثل ما انتم شايفين، وهذه البطاريه الجديده. شوف في معاها شعار هني، طبعا تعطيك اداء 30% اكثر من البطاريه القديمه على حسب كانون. طبعا هذا لازم الشيء يشوفونه لما اعمل الريفيو الكامل للكاميرا. انزين نشيل البطاريات ونشوف الكاميرا نفسها. طبعا للمقارنه انا حبيت اجيب الإيوس آر اللي هي دوم انا استخدمها واحطها على اساس نشوف جنب جنب وصف بصف بالنسبه للمقارنات. انا قارن البدي الحين، ما بقارن اي شيء في المواصفات، يعني اشوفهم وايد يعني متقاربات فعلا. يعني يمكن تكون هني شويه الحجم اكبر طبعا لاسباب كثيره، والشاشه اكبر 100%. الشاشه اكبر وايد واضح لما تحط الشاشتين مع بعض، الشاشه اكبر بكثير. وطبعا لو تلاحظون لغوا الدايل القديم واستوى الدايل الجديد اللي هو نفس الجويستيك اللي في الDSLR. اذا اول مره تاخذ الكاميرات الفول فريم الار سيريس من كانون، فطبعا لازم تعرف انه ماونت العدسات يعتبر RF، وهذا الماونت يختلف عن الEF بالنسبه للDSLR. فهني انت شو تحتاج للادابترات. طبعا وفرت لك كانون اليوم 3 ادابترات، وهذيلا بذكرهم في الريفيو الثاني ان شاء الله بالتفصيل شو الفرق بين هالثلاث ادابترات وشو الافضل اللي اليوم لازم تستخدمه. زين بمشي ريفيو سريع على الإيوس آر 5. طبعا فول فريم 45 ميجا بكسل سيموس سنسر، طبعا 20 فريم بير سكند الشتر او الصور لما تاخذها بالسرعه السريعه، وهذا شيء وايد ممتاز لتصوير الطيور. طبعا هذا الاوبشن يكون في الالكترونيك شتر، الشتر الالكتروني، ومن ضمن المواصفات العاليه فيها الايزو لين 51000. طبعا يعني من ضمن الفروقات دبل ميموري كارد وهني سنجل ميموري كارد. طبعا الإيوس آر 5 فيها دبل ميموري كارد، وحده SD المعروفه واللي هي تقدر تشتريها مو مكلفه وايد، او في من انواع مكلفه وايد. وطبعا الCF Express تايب B وايد مكلفه، واعمل حسابك من الحين انه ما بتلاقي وحده اقل عن 1200 1300 درهم.
الانواع الزينه. طبعا انا طلبت ال 500 جيجا بايت، طبعا سعره قريب ال 2500 درهم، وطبعا الريدر ماله مختلف بالكامل، فلازم انت تعمل حسابك اليوم بغض النظر عن سعر الكاميرا، لازم تعمل حساب الميموري كارد. انزين من على الجنب تقريبا يعني متقاربات وايد، في فروقات بسيطة. يعني الريموت القديم كان هني، الحين هني في الفترة ما في ريموت. المايك او الميكروفون انتقل للامام للاعلى للشوفون، واستوى بعيد عن الشاشة وما يأذيك في حالة الشاشة مثل ما كان موجود هني. طبعا في كنترول فلاش هني، بما ان هاي كاميرا بروفيشنال لازم يكون فيها كنترول للفلاش الخارجي. طبعا مثل ما انتم شايفين كنترول الفلاش الخارجي. والشيء الموجود هني اليو اس بي سي. والشيء اللي ضايقني فعلا في الكاميرا انه ماكرو اتش دي ام اي، وانا ما اعرف ليش كانون ما تستخدم فل اتش دي ام اي، يكون سيفتي اكثر من ما يكون عندك ماكرو اتش دي ام اي في حالة اذا انت تبغي تركب نينجا 5 على الكاميرا. طبعا بدخل في المواصفات او بكمل المواصفات على السريع طبعا وياكم. ديجيت اكس اوبشنات الفيديو، طبعا فيديو 8K رو وتصوير 8K اول اي و4K الين 120 فريم بير سكند. وطبعا من غير الاوبشنات اللي هي الفول اتش دي وما فول اتش دي. طبعا انا ما بذكر الفيديو وايد لاني انا سبب شرائي لهذه الكاميرا مش للفيديو، يعني اكثر من ما هو للتصوير مثل ما شرحتها لكم. وطبعا الاي في اف اللي هو الفيو فايندر ورا، الكفرج ماله 100%، فما في عندك اي مشكله. الشاشه الخلفيه 3.15 انش. والاوبشن المهم وايد واللي خلاني اشتري مثل هذه الكاميرا الايبس او مانع الاهتزاز داخل الكاميرا. طبعا اول مره كانون تستخدم مانع اهتزاز فعلي مش الديجيتال، وهذا شيء وايد حلو خصوصا في حق الناس اللي تحب التصوير. طبعا في شيء حبيت اشرح لكم اياه، في امكانيه شحن البطاريه هاي المره باستخدام اليو اس بي سي، وهذا شيء وايد ممتاز. طبعا بس ما اعرف كم بيطول من الوقت انك انت تشحن باستخدام اليو اس بي سي، هذا الشيء لازم اجربه. طبعا السبب الرئيسي اللي خلاني اخذ الاي اس ار 5 اللي هو التصوير الفوتوغرافي، طبعا مش على اساس ان الكاميرا تحتوي على اوبشنات الفيديو، والاوبشنات هاي خطيرة. طبعا هذه او هذا السيت اب اللي خلاني شوفوا مهجلة. هذه 5D SR اللي هي الدي اس ال ار، اكبر ميجا بكسل سوته كانون، 50 ميجا بكسل من غير اي فلتر، وهي عدسة 70 إلى 200 f2.8 فيرجن 2. والسبب الرئيسي صورة خذتها من 4 سنوات. طبعا هاي الكاميرا صار لها 5 سنوات، في 2015 نزلت الكانون هذه الكاميرا كأقوى ميجا بكسل، واستخدموها كثير في الاستديوهات واللاندسكيب، وانا شفتها الصراحة خطيرة خطيرة. بعد 5 سنوات بالضبط شوف معاي العدسة الخطيرة من كانون، شوف كيف مصغرها، هذه 70 إلى 200 f2.8 مضغوطة، وشوف كيف وزنها وايد خفيف. هذا السيت اب وزنه وايد خفيف مقارنة مع هذا السيت اب. فقول لي اليوم انت كيف ما بتاخذ هذه الكاميرا، وبالاخص الصورة اللي راويتكم اياها انا ما قدرت اصورها باي سيت اب ثاني باستخدام لي للفوجي لعدسات كثيرة الى ال 90D الى ال 80D، يعني فما وصلت. حتى الاي او اس ار نفسها اللي انا اصور فيها الفيديو حاليا ما اعطتني نتيجة اللي اعطتني اياها هذه الكاميرا، ما اعطتني النتيجة اللي اعطتني اياها هذه الكاميرا. لكن انا اقول لك الصراحة صعب تسافر بنفس هذا السيت اب، الصراحة شيء ثقيل. لكن انك انت اليوم
شوف هذه وشوف هذه، يعني انت بنفسك قارن، شوف المقارنة، انتوا بنفسكم قارنوا الهنتين. اليوم لما توصل الكاميرا عندك بهذا السيت اب بالذات، ما تتردد في لحظة انك انت اليوم تستثمر وتاخذ هذا السيت اب، والاخص كاميرا EOS R5 الجديدة بال 45 ميجا بكسل السنسر الجديد، على حساب السيت اب الثقيل هذا. طبعا اشياء كثيرة ميرلس، الاوبشنات ما تخلص اذا بتكلم عليها. طبعا واحد بيقول لي ليش ما تريت كاميرا السوني ال A7 Mark 3؟ طبعا ال 7S وايد ممتازة كفيديو، خلينا نتكلم كفيديو. انا ما بقول يعني في الفيديو تنافس هذه ممكن احسن، لكن اذا بتجه للتصوير وابغي ميجا بكسل عالي، مستحيل ال 7S Mark 3 تتقارن مع ال R5، وبالاخص في موضوع الميجا بكسل. طبعا في وايد فيديوهات في اليوتيوب سووا مقارنة، وخصوصا على النويز او التشويش في حالة التصوير في الاضاءات الخفيفة. بس سؤالي لكل واحد بيقول لي خذ سوني وليش ما تاخذ سوني، قول لي انت، هل سوني عندها هذه العدسة؟ وبغض النظر عن هاي العدسة، في عدسة ثانية تميزت فيها ال RF mount، طبعا اللي هي عدسة 28 إلى 70 f2. هذه العدسة ما متوفرة في أي كاميرا أو أي ماركة كاميرات إلا في الكانون، وبالأخص حق اللاين اللي هو الآرف، العدسات الميرلس للفول فريم كانون. والشيء الأخير قبل ما أحطهم في التست، إن شاء الله تابعوها في الحلقة الجاية، أنا أقول لك شيء واحد. بما أني استثمرت أول مرة في كاميرا ال 5DSR واستخدمتها على مدار 5 سنوات، يعني أنت تحسب المبلغ تدفع تقول هذا المبلغ كثير، بس استثمارك هذا على مدار 5 سنوات شيء مش بسيط. والشيء الرئيسي اللي حبيته في هذه الكاميرا أنها تتشرج بالUSB-C، مش أول مرة كان تعملها، والصراحة تفكك من الشارجر، وإذا اليوم شبكتها بالباور بانك الكاميرا على طول تشرج. يعني شوف، ولا عليت هني والكاميرا بدأت تشرج. طبعا ما تقدر تشغل الكاميرا وقت انت تشرج الكاميرا، بس باستخدامك للباور بانك تقدر تشرج الكاميرا اليوم. وتابعوني دوم، وتابعوا الجزء الثاني ان شاء الله يوم بحط الكاميرا الR5 في اختبار حقيقي مع ال 5DSR ال 50 ميجا بكسل، وخلنا نشوفهم يعني تحدي على قولة الأجانب نك تو نك، انزين ان بين الاثنين هذيلا كيف في التصوير. شكرا على متابعتكم وياي، واسمحوا لي وايد خليت الحلقة وايد صغيرة لكم، لأن بقسمها هاي المرة على أجزاء كثيرة، لأن مثل هذه الكاميرا لازم تنعطها حقها في حلقات متعددة. فحياكم الله، واشتركوا في القناة، وشكرا.